على كيفك. هذا العليقه مالت الدجاج البياض، دهن، زيت تركي درجه اولى، ودبس دمعه درجه اولى. هاك شلون بعد ما يبيض الدجاج عمي؟ هذا العليقه الخبط، عليقه اذره وصويا وكلس وحنطه وبروتين وادوية ومضادات مضاد تسمم وما اعرف شنو وكالسيوم وفيتامينات ومجموع فيتامينات. مصطفى الحاجب. والدجاج البياض يخسر. هاك عم، هذا شنو هذا؟ خلي حاتم، خلي. شنو هذا؟ خلي شو؟ يلا خبط. هذا جرش مال دجاج بياض. يلا خطوة. على كل شيس، على كل 50 كيلو بطل دهن وقوطية دبس. هذا الملح. هذا يرفع الطاقة مالت البيض. وهذا الشاي.